السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرة اللي فاتت ادينا مقدمة عن ايه الفاير الارم سيستم ومكوناته. المرة دي هنبدأ نشرح مكوناته بالترتيب وبمنتهى البساطة، وهنقول فكرة العمل بسرعة. أول حاجة السموك ديتكتور. السموك ديتكتور ده هو عبارة عن كاشف بيكشف لي لو في دخان في المكان، يبدأ يبعت إشارة للفاير الارم كنترول بانل أو المصدر التحكم. يبدأ الكنترول بانل دي تبعت إشارة لإنذار أو الارم معين، يبدأ يطلق لي صوت. هنبدأ نتعرف عليه. أول حاجة هو السيلينج ماونتد، يعني بيتركب في السقف. تمام. طب فكرة عمله إيه؟ هنقولها سريعا كده. أنا عندي أهو سموك ديتكتور أهو، في هنا فتحة صغيرة بيبدأ يدخل منها الدخان، وهنا بنحط مادة اسمها راديو اكتيف، ماده بتطلع اشعاع بتحس انها تعمل ايونات يعني. تمام. وفي قطبين كهربيين، واحد موجب والتاني سالب. الراديو اكتيف دي بتطلع ايونات، وبالتالي الالكترونات هتتجه من القطب الموجب، تتجه من القطب السالب للقطب ايه الموجب. هيبقى في شعاع بيمر كده، لو اعتبرنا ده السالب وده الموجب. تمام. في شعاع هيمر كده. الدخان لو جه هنا هيبدا يطلع كده، يبدا يقطع التدفق بتاع الالكترونات دي او التدفق بتاع التيار بمعنى اصح. فلما يبدا يضعف التيار يبدا ايه الديتكتور ده يشتغل. طبعا ده بيتحط في حاله الحرائق السريعه، لو انا في حريق عندي سريع محتاج اتخلص منه بسرعه. طبعا برضو ليه اماكن معينه، ليه الاماكن دي هي عباره عن ايه. هنا مثلا المكاتب، الفنادق ممكن، لكن ما احطوش مثلا في المطابخ. المطابخ طبيعي هيبقى فيها دخان. في المعامل الكيميائيه مثلا طبيعي ممكن يبقى فيه دخان، مثلا في هناجر الطيارات وهكذا. ده اول نوع. تاني حاجه عندنا هو او تاني نوع من السموك ديتكتور هو الاوبتيكال سموك ديتكتور. من اسمه كده لو جينا شرحنا برضه فكره عمله بسرعه جدا، هنيجي نفس السموك ديتكتور اهو، ونفس فتحه اللي هيدخل لي منها الدخان، وفي هنا لايت سورس، وفي هنا فوتوسيل. الضوء ماشي من هنا لهنا، واعتبر ده الجزء بتاع الحساس بتاعي. لما الدخان يطلع كده يبدا يشتت الاشعه الضوئيه دي، فجزء ينزل على هنا، فيبدا ايه او انتربت الاشعه الضوء او الاشعه الضوئيه اللي طالعه دي كده، فيطلع من هنا او الاشعه الضوئيه هتتلغي من هنا خلاص كده، وتبدا تطلع كده، فتبدا تشغل لي الحساس ده. طب ماشي، السموك ديتكتور عامه بيشتغل ازاي او انا بستعمله ازاي؟ اولا في حاجه اسمها الكفرج اريا، هو بيغطي مساحه قد ايه. ده لو اعتبرنا ده السموك ديتكتور بتاعي، فهو انا بعتبره بيغطي دايره نصف قطرها 7.5 متر، وممكن 7.5 متر ما تبقاش قوي، يعني انا محتاج ايه اقلل المساحه شويه، بحيث ان انا اتاكد ان السنسور ده مغطي مساحه معينه من المبنى. فانا ممكن اعملها في حلين. اول حل انا اعملها بتغطي مربع، المربع ده طوله 10.6. تمام. لو جينا شفنا مساحه المربع ده هتبقى 112 متر مربع. طبعا يعني لو احنا نقولها مثلا 100، او في حل كمان، في حل تاني، انا ممكن اسيب الدايره زي ما هي بس هقلل، بدل ما 7.5 اخليها 5، فيبقى بالتالي نص قطرها دايره، نص قطرها 5. يعني مبدئيا انا مش هديزاين دلوقتي، الديزاين كده جاي في الاوتوكاد، بس انا مبدئيا هوضح لك. مثلا لو عندنا اوضه كده، الاوضه دي ممكن نحط فيها ديتكتور كده، ماشي. فالاوضه دي حطيت فيها ديتكتور كده، وحطيت فيها ديتكتور كده. هل ده ينفع؟ لا ما ينفعش. انا كده وقعت في حاجه اسمها الديد اريا. الحته دي لو هو ما بينهم كده، الحته دي ايه اللي بيحميها؟ ما ينفعش. فلازم اعمل حاجه اسمها اوفرلاب. اوفرلاب يعني انا لو عندي ده كده، هجيب ديتكتور تاني كده وابدا اغطي الجزء ده، فيبقى انا كده عملت ايه؟ الحته دي اللي انا ببدا اهشر فيها دي هي الاوفرلاب. متاكد لو حصل حته حريق او طلع دخان في اي مكان في المكان ده هتظبط معايا. طبعا الاوبتيكال ده بيستخدم في الحرايق البطيئه شويه،